السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. في الفيديو ده يا جماعة إن شاء الله هنعمل الجزء الثاني من الفيديو بتاع المرة اللي فاتت، اللي احنا كنا قلنا هنعمل من خلاله يعني الكورنيشة الجبس المفرغة. تمام. للي ما شافش الجزء الأول يا جماعة ممكن يعني يبص على البطاقة اللي هتظهر فوق دلوقتي على الفيديو، لأن ممكن يكون في ناس يعني بتشوفنا لأول مرة، طبعا هيشرفونا أكيد. فيبص على البضاعة عشان يبقى واخد باله احنا بنتكلم عن ايه يعني، او احنا بنعمل ايه دلوقتي. طبعا برضو للناس اللي شافوا الفيديو المرة اللي فاتت، احنا دلوقتي هنعمل الجسم بتاع الكورنيشة اللي احنا هنشتغل عليه، او هنشتغل من خلاله يعني نعمل النحت بتاعنا ان شاء الله عليه. تمام. طبعا شغل التمشيات ده يا جماعة للناس الصناعية بتوع الجبس اللي شغالين زي حالاتنا فاهمين بيتعمل ازاي، لكن يعني انا حبيت احط الدقيقة دي ولا دقيقتين طريقة تمشيط الكورنيش عشان الناس اللي ما بتشتغلش في نفس المهنة يبقوا عارفين احنا قدرنا ازاي نحصل يعني على القطعة اللي احنا هنشتغل عليها. تمام. طبعا شغل التمشيات ممل شوية، يعني كل الصناعية فاهمين كده، بياخد عجين كتير مرات عديدة ورا بعض كده لغاية ما بتقدر تحصل على الشكل النهائي زي ما انتم شايفين كده ان شاء الله. بعد ما عملنا الشكل زي ما انتوا شفتوا كده وتمام، الكورنيشة بقت كاملة ونضيفة. انا بقطع حتة مقاس معين حسب ما انا عايز يعني للشغل اللي انا هشتغل عليه، عشان ابدأ من خلالها اعمل الشغل بتاعي. هنا يا جماعة بقى الرسم اللي انا هشتغل عليه او الرسم اللي انا هنحته. فالمرة اللي فاتت انا قلت هقول لكم على فكرة جميلة كده ومجنونة شوية عشان تعمل اي رسم. هنا زي ما انتم شايفين دي شاشة الكمبيوتر، انت تقدر مثلا من خلالها تشوف الرسم اللي انت عايز تعمله ايا كان هو ايه، ومن خلال زي ما انتم شايفين كده زي ما انا عملت بقطعة من قماش الفازلين. قماش الفازلين ده بيتباع في اي مكان من الناس اللي هم بيبيعوا ادوات الخياطة والابر والكلف والحاجات اللي زي كده. تمام. لان ده قماش يعني مش ورق، ده قماش مش ورق. تمام. بس هو فيه خصائص جميلة جدا هتعجبك، يعني ان هو شديد وكده وبيستحمل المية وهيريحك في شغل الجبس لو اشتغلت بيه. طبعا انا بلزق قطعة الفازلين على الشاشة بالظبط على قد الرسم اللي انا عايزه، بعد ما اكون كبرت الرسم بالمقاس اللي انا عايزه برضو. وببدأ اطفي النور، فالاضاءة بتاعت شاشة الكمبيوتر بتخلي الصورة تطلع على الفازلين بشكل واضح، وبطبع الرسم او بمشي على الرسم زي ما شفتوا كده بالقلم لغاية ما بحصل على الشكل ده. تمام. عايز برضو بسرعة يا جماعة أشكر صديقي الدائم على القناة الأستاذ عماد النوري من العراق، لأنه هو بعت لي لينك موقع كده عليه رسومات 3D خطيرة جدا، منها الرسمة اللي أنا بعملها ديت. تمام. فأنا بشكره بصراحة، من الناس المتابعين الدائمين الخلوقين المحترمين بصراحة، يعني ربنا يكرمه إن شاء الله. بعد ما عملت الرسم زي ما انتوا شفتوا كده واكدت عليه بالقلم الرصاص زي ما انتوا شفتوا برضو، ببدأ اقطعه على قد ما ينزل في الفراغ اللي انا مجهزه في الكورنيش. طبعا انا بكون كل الحاجات دي يا جماعة المقاسات دي انا عاملها بحسابات، وعارف نفسي بشتغل المقاس كام وهينزل في الكورنيشة ازاي، يعني مش بشكل عشوائي وخلاص يعني. تمام. ثبت طبعا زي ما انتم شايفين كده قطعة الفازلين ديت بدبوسين او بدبابيس ضغط يعني من ناحية واحدة، عشان اقدر زي ما انتم شايفين كده ارفع قطعة الفازلين واحط ما بين الجبس وما بين قطعة الفازلين ورق الكربون عشان اطبع الرسم على الكربون. انا برضو ممكن هسمع حد دلوقتي يقول يعني بس ده شغل عك كتير وليه كده، ما انت ممكن بالقلم الرصاص على طول ترسم الرسم ده على قطعة الجبس وتشتغل عليها. انت ممكن تكون شخص محترف وتقدر تعمل كده، وانا برضو على فكرة كرسام يعني انا اصلا الحمد لله يعني ربنا كرمني وعندي موهبة الرسم دي وبعرف ارسم ممكن اعمل كده. بس انا بعمل في الفيديو ده الطريقة الصعبة دي ليه؟ عشان انا عارف ان مش كل الناس عندها موهبة الرسم. فاحنا عايزين في الاخر يعني الفيديوهات دي يا جماعة اللي انا بعملها مش مجرد فيديوهات ترفيهية، يعني مش مجرد للفرجة والاستمتاع وخلاص، لا، انا بعمل كده فيديوهات تعليمية. يعني اللي بيتفرج عليا انا عارف نسبة ولو 1% حتى يا جماعة هيستفيد من ده وهيبدأ يكرره، هو مش عايز يقول يجلده يعني، بس هو يكرر الشغل ده عشان يعمل شغله هو بنفسه بعد كده. هو ده الهدف الأساسي من القناة،
ان احنا ربنا يكرمنا يعني ونكون سبب في ان الناس تقدر تتعلم طرق سهلة عشان توصل للنتيجة الصح. مش لازم يعني انت تكون محترف ورسام عشان تعمل الشغل ده. زي ما انتوا شفتوا كده يا جماعة، بعد ما طبعت الرسم وجهزت الشكل زي ما انتوا شفتوا كده خالص، ببدأ أدهن قطعة الجبس ديت بمادة الجمالك. ليه مادة الجمالك كده يا جماعة؟ دي بتقفل معايا المسام بتاعة الجبس، عشان لما أبدأ أحط الطينة دلوقتي الجبس ما يمتصش المية اللي في الطينة، فالطينة تنشف مني بسرعة وتخلي الشغل فيها صعب. أنا محتاج إن الطينة تفضل يعني معايا طرية وكويسة لفترة كبيرة، يعني بتاعت مثلا يوم ولا يومين. زي ما انتوا شفتوا كده، بعد ما خلصت القطعة تمام، ببدأ أجيب قطعة من الطين، يعني الطين الأسولي. والطين الأسولي دي يا جماعة للي مش هيقدر يوفره، اللي هي بالكميات بتاعت يعني إنه يجيب شكارة وكلام زي كده، ممكن يحصل عليه من أي مكتبة بتبيع أدوات رسم وكده، يعني مكتبة كبيرة تكون متخصصة في أدوات الرسم والحاجات اللي زي كده، هيلاقي فيها علب صغيرة كده، كميات بسيطة. يعني مثلا كنت آخر مرة سألت عليها في مصر هنا كان ممكن تبقى ب15 و20 جنيه، حاجات كده يعني بسيطة. فممكن قطعتين تلاتة يجيبهم يشتغل بيهم بشكل ممتاز وتمام يعني. عشان برضو مش عايز أقول إن لازم تبقى أنت عندك كميات طينة وكده لا، عادي ممكن تجيبها، دي بتبقى معجونة وجاهزة ومغلفة، هتاخدها على طول تشتغل بيها. بعد ما فردت كل كمية الطينة على الشكل زي ما انتوا شفتوا كده، ببدأ بعد كده يا جماعة بناء على الرسم اللي تحت في قطعة الجبس، ببدأ أفرغ فراغاتي وأعمل الشغل بتاعي بالشكل المظبوط. وببدأ من خلال الرسم اللي قدامي على الورقة، أو اللي من خلال شاشة الكمبيوتر مثلا، ببص في الرسم وأبدأ أجلد كل خط أو كل خطوة أو كل مثلا لفة من لفات الطينة ديت ماشية ازاي، وامشي معاها. يعني اقصد حتى لو انت مش محترف نحت، حاول هتلاقي نفسك بتقدر تعرف ان شاء الله. ومش معنى انك انت هتحاول وتشتغل حاجة زي كده فهتبقى النتيجة معاك من اول مرة ممتازة، لا. يعني مش عايز اضحك عليك واقول لك انك انت مجرد ما هتعمل كده هتلاقي نفسك عملت شغل بنفس المهارة اللي انا بشتغل بيها ديت. لانك لازم تبقى واخد بالك ان انا برضو ده آم، يعني تراكم سنين شغل. يعني الواحد برضو انا شغال في المهنة دي من سنين، فالطبيعي ان انا اكون بشتغل بالشكل ده. لكن انت لو بتعمل الحاجة دي لاول مرة، لازم تحط في حسبانك انك انت هتبوظ الشغل مرة واتنين وتلاتة. ما تزعلش، عادي كرر الموضوع مرة واتنين وتلاتة لغاية ما ربنا يكرمك وتقدر تعمل الحاجة بنفسك. تمام. واحنا بنتفرج كده يا جماعة ان شاء الله، عشان الدقيقة ولا الدقيقتين دول بتوع النحت يعني مش محتاجين يعني شرح. حابب بس اقول لكل الناس اللي بتتفرج عليا الدائمين يعني من المشتركين، ان هم يدعمونا اكتر بتعليقاتهم واعجاب للفيديو. تمام. والناس اللي ما اشتركوش في القناة، انا بستغرب برضو يا جماعة لما ابص على احصائيات القناة بلاقي ان معظم المشاهدات بتيجي من ناس مش مشتركين. يعني حاجة غريبة، مش قادر افهمها يعني. يعني اذا انت مثلا ربنا كرمك وقدرت توصل القناة بتاعتنا واتفرجت علينا، اكيد مش هتخسر حاجة لو انت اشتركت في القناة. طبعا انا يا جماعة حتى انا ما بحبش الاسلوب ده في اني يعني يعني اني اتحايل على الناس على انها تشترك في القناة وكده. لكن والله يا جماعة أنا بقول كده من باب إنني يعني نفسي ربنا يكرمني القناة تكبر، وأقدر أستغنى عن الشغل التاني اللي أنا بشتغله. يعني نفسي في يوم من الأيام ربنا يكرمني أبقى موجه كل طاقتي لشغل الجبس ده وشغل القناة بالذات. يعني إن أقدر من خلال وقتي وفراغي لو قدرت أتفرغ للشغل ده، إني أوجه كل طاقتي للقناة وإني أعمل شغل جديد وكده. لأن أنا طبعا زي ما بقول كل مرة أنا بشتغل في شغل حكومي، والشغل الحكومي للأسف يعني واخد 90% من وقتي. وللأسف إن أنا الشغل الحكومي اللي بشتغله حاجة ما بحبهاش يعني، وبشتغلها غصب عني. يعني لظروف الحياة زي ما بيقولوا كده، يعني مش لازم كل حاجة أنت بتعملها تكون بتحبها. فطبعا أنا الشغل الحكومي واخد 90% من وقتي، وللأسف أنا مش حابه يعني. فنفسي ربنا يكرمني من خلال دعمكم إن شاء الله، ومن خلال إن ربنا إن شاء الله يا رب يعني يكرمني والقناة تكبر، أقدر في يوم من الأيام أستغنى عن الشغل الحكومي ده، وأوجه كل وقتي وكل طاقتي لشغل الجبس وشغل القناة بتاعتي إن شاء الله بإذن الله يعني. تمام. فيعني باختصار عشان ما بقاش برغي كتير، يعني يا ريت دعمك، ودعمك أكيد مش هيضرك في حاجة، لكن هو هينفعنا إحنا أكيد كتير يعني إن شاء الله.
شغل النحت زي ما انتم شايفين كده يا جماعة بياخد وقت كبير طبعا، انتوا شايفين دقيقة ولا دقيقتين، لكن الشغل ده معمول على مدى ساعات يعني. فطبعا انا بحاول اسرع الفيديو قدر الامكان، بالاضافة ان انا مقطع منه حاجات كتير يعني في الشغل، لكن برضو وانا بقطع من الفيديو ما بحاولش اني اقطع حتة تكون فيها معلومة، يعني مش عايز اخبي عنك حاجة، عايزك تشوف كل حاجة بالشكل اللي انت من خلاله تقدر تستفيد ان شاء الله. تمام. بعد ما هنخلص القطعة ديت هنبدأ إن شاء الله نعمل عليها جالب جبس وأسمنت. الجالب الجبس وأسمنت اللي هنعمله أنا محتاج منه قطعة واحدة بس، حتى أنا في الجالب ده عملته جبس بس من غير أسمنت، لأن أنا أصلا مش محتاج جالب صلب يعني وكده. طبعا عزلت القطعة الأول بزيت واتأكدت إن كل الأماكن تمام مفيهاش أي مشاكل يعني، والزيت وصل لها. ببدأ بعد كده أعمل الجانب زي ما انتم شايفين، ده على فكرة جبس صافي من غير أي حاجة يعني، لأن زي ما بقول لكم أنا مش محتاج من الجانب ده غير قطعة واحدة بس. تمام. الجانب ده يا جماعة أنا بعمله عشان أطلع منه القطعة ديت. القطعة دي ببدأ أنضفها مرة تانية، لأن الطينة برضو ما بتدينيش درجة النظافة المطلوبة. تمام. بالإضافة إن في حاجة برضو لازم أعملها، إن أنا بقطع الكورنيشة القطعة ديت يعني قطعتين، وأبدأ أجمع اللحامين في بعض. طبعا دي ممكن تكون أنت مش هتفهمها دلوقتي غير لما أعملها، وهو للأسف يعني إحنا هنعملها إن شاء الله في الفيديو اللي جاي. أنا يا جماعة بحاول قدر الإمكان الفيديوهات ما تبقاش أطول من ربع ساعة، لأن طول الفيديو ما بيبقاش لا في صالح اللي بيشاهد الفيديو ولا في صالحي أنا كمان، من حيث يعني المونتاج ورفع الفيديو على اليوتيوب وكده. ببدأ طبعا دلوقتي يا جماعة أحل القطعة، ما بسيبهاش كتير يعني، هم يا دوب تقريبا ربع ساعة مثلا اللي سبتها، وبسمي الله والحمد لله رب العالمين القطعة بتطلع كويسة. طبعا القطعة اللي طلعت ديت يا جماعة جالب، فأنا بتبقى برضو محتاجة شوية نظافة، فيها أي زيادات بشيلها، وبعدين ببدأ أصب عليها قطعة تانية. بزيت طبعا بنفس الطريقة بنفس الخامات، زيت الأكل والصابون السائل والسولار دول مع بعض، وببدأ أصب في الجانب ده قطعة من الجبس. القطعة دي هاخدها أنضفها وأعمل أو أحط فيها كل الإمكانيات إن القطعة تطلع ناعمة ونضيفة ومفيهاش أي عيوب، لأن إن شاء الله يعني بإذن الله هشوف إذا كنت هعمل عليها جانب فايبر مثلا، ولا هنشوف هنعمل عليها جانب جبس وأسمنت تاني، يعني عشان نقدر ناخد منها القطع الصغيرة اللي أنا هقدر أثبتها في جسم الكورنيشة الكبير اللي احنا مشيناه. تمام. في نهاية الفيديو يا جماعة يعني أتمنى إني ما أكونش رغيت كتير وصدعتكم بكلام مش مفيد، وأتمنى إن يعني يكون ربنا كرمني وقدرت أقدم معلومة تنفع الناس، وأتمنى برضو ما يكونش الفيديو كان تقيل عليكم ولا ممل. وفي آخر الفيديو طبعا يعني زي ما بطلب منكم كل مرة، ما تنسوش تدعولي بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.